بسم الله الرحمن الرحيم. من الأدلة على وجود الصانع دليل بيسموه دليل الإتقان أو الفاين تيونينج. يعني إيه؟ يعني إن الكون موجود قدامي ومحكم ودقيق في كل شيء، حتى الفيضانات اللي بتحصل فيه، حتى البراكين، حتى الزلازل، كل شيء بيحصل بقانون. كل حاجة مقدرة زي ما ربنا قال في القرآن: وكل شيء عنده بمقدار. فبيقول لك ان خضوع الكون او الماده ديت للقوانين الصارمه دي التي لا تتغير ولا تتبدل، ده دليل على ان هناك من وضع ومن سن هذه القوانين. ليه؟ ليه قلنا ان في دليل على كده، او ليه دوت بيدل على ده؟ لان العشوائيه، الصدفه، الفوضى مستحيل تنتج هذا النظام الثابت الدقيق الصارم الحتمي الذي لا يتبدل. ده من رابع المستحيلات. العقل البشري لا يمكن يقبل الفكرة دي، وإلا لو فرضنا أن كل شيء ماشي بالفوضى، إذا معنى كده أن العلوم اللي احنا بندرسها دي كلها فوضوية. يعني معنى كده إيه؟ أن أنت ممكن تقول لي مثلا العشر جنيه تساوي 5 جنيه، والسبعة جنيه تساوي 20 جنيه. القوانين تغيرت، وأن الواحد ما بقاش نص الاتنين، ده بقى الواحد نص العشرة، وان 3 و3 يساووا 7. ما عادش فيه قانون، فيه عشوائية. وان انت مثلا يكون حسابك في البنك فيه 1,000,000 جنيه، تروح تاني يوم تعمل شيك على الحساب تلاقيهم بقوا 500 جنيه. ازاي؟ يقول لك والله ما نعرفش. القوانين اتغيرت. الطيارة مثلا وهي طالعة تطير، بدل ما تطلع لفوق تروح نازلة تاني الأرض. المركب بدل ما هي ماشية على المية تطير. ما كل حاجة اتغيرت بقى. انت بدل ما انت انسان بتتنفس هوا، تنزل مية تقلب تبقى سمكة. ده معنى كلمة عشوائية، يعني ليس هناك أي ثبات في أي شيء في الكون. لكن الواقع بتاع الكون ثابت ودقيق وحتمي. يعني ايه حتمي؟ يعني نظام جرت به العادة ألا يتغير. هذا النظام الذي جرت العادة ألا يتغير لابد أن يكون له منظم، لابد أن يكون له صانع، لابد أن يكون له واضع. لأن النظام لا يصنع نفسه، والإنسان على فكرة لا يصنع، أو العلم النهاردة لا يصنع القوانين الحتمية الموجودة بتاعت الفيزياء والكيمياء والكلام ده. إنما العلم بيفسر هذه القوانين، أو العلم يستكشف أثر هذه القوانين. لكن القوانين مصنوعة وموجودة، والكون شئنا أم أبينا، اكتشفنا ولا لم نكتشف، هو كده كده ماشي بيها، ما بيتغيرش. فلو احنا استبعدنا فكرة الخالق، هيكون في عند فكرة الفوضى. وقلنا طبعا هيترتب على فكرة الفوضى ان تقبل الفوضى في كل شيء في الكون، وتقبل انقلاب الموازين. وده شيء العقل البشري يعني لا يستحيل، او لا يمكن ان يتقبله، ولا يمكن ان يتعامل معه. فلما تلاقي انسان بيقول لك لا، الفاين تيونينج او الضبط الدقيق ده شيء عادي، يعني ايه المشكله؟ قول له معنى كده ان انت بتفترض ان الانضباط الموجود في الكون جه من عشوائيه ومن صدفه ومن فوضى. صح؟ هيقول لك اه. اذا هذه الفوضى اما لها قانون او ملهاش قانون. لو الفوضى دي ملهاش قانون، يبقى المفترض ان القوانين بتاعنا النهارده ما تكونش موجوده. لان الشيء لو هو مش موجود في الصانع، او المصدر الاساسي لا يمتلكه، مش ممكن يكون موجود في الاثر بتاعه. يعني مثلا انسان لا يمتلك المال، يستحيل ان هو يديك فلوس. انسان لا يمتلك عاطفه ولا يمتلك حنان بداخله، يستحيل ان يكون حنونا وعطوفا مع الاخرين. امتى يكون عطوف مع الاخرين وحنون؟ لما يكون جواه بدا يكون في جواه سنه مشاعر، يبقى بدا يمتلك شيء من هذا الشعور، يبقى يستطيع اغداقه او اعطائه للاخرين. لكن انسان او شيء لا يمتلك، مستحيل ان هو يعطي او يهب. فلما نقول ان الكون صدر بقوانينه الدقيقة الموجودة اللي فيه دي بدون حد عملها، اذا بنفترض ان كل الكلام ده كله فوضى، بنفترض فوضوية الفكر البشري. وكلنا عارفين ان الفكر البشري منظم، في علوم بتكتشف، وفي قواعد، وفي مثلا في القانون دساتير، وفي كذا وكذا. يعني كل شيء دقيق ومحدد ومنظم 100%. فلما تفترض ان كل الامور دي كلها نتجت من لا شيء، من صدفة، من عشوائية، من فوضى، اذا انت ترفض كل القوانين، ترفض كل العلوم. بالتالي النهاردة لو واحد مثلا راح يعمل عملية قلب مفتوح، فالعملية ليها سيستم معين او نظام معين، فيجي واحد تاني يقول له لا والله انا شايف ان الكلام ده كله غلط، وان احنا نغير القانون. بدل ما نعمل قلب نحط جواه مثلا كورة مكان القلب، كورة كفر بتتنطط ديت يعني، نحط جواه اي حاجة بقى. انت بتتكلم في اتلاف
المنتج العقلي وإتلاف التراث والكم المعرفي لدى البشرية كلها، لأن أنت افترضت أن كل القوانين الحاكمة للكون وكل الإطار اللي احنا عايشين فيه ده كله هو فوضوي ليس إلا. وده يعتبر من أكبر الأمور التي يستحيل أن يتقبلها الإنسان العاقل. لذلك إنكار الخالق بيترتب عليه يعني أمور لا عقلانية لا منطقية. المرة الجاية إن شاء الله هنكمل كمان في دليل ثالث على أدلة وجود الصانع.